السلام عليكم مشتركاتي الكريمات، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نخلط لكم، غادي نديكم معايا في فلوق في خرجه تحوسوا معايا مده يومين تشوفوني شنو غادي ندير فيها. وهنايا جبت لكم وصفه تاع الروينه، عطاتها لي هاد الروينه جبتها من عند خالة الزوج تاعي، ربي يخليها ان شاء الله ويحفظها. عطاتها لي هاد الروينه مليحه بزاف للمراه الحامل ولا لهشاشه العظام، ما من لانيمي وكاع. هذه ديجا هنا مخدومه بالجلجلان مقلي ومطحون ودقيق القمح الكامل، ولا مانيش عارفه نيشان. المهم فيها بزاف فوائد. عندي هنا كميه تاع الروينه هذه هي، وعندي كميه تاع السكر وشويه تاع الحليب. الحليب هذا درجه حراره تاع الغرفه عادي بارد نورمال ما يهمش، ولا تنجموا تستبدلوه بالماء. هنايا غادي ندير كميه تاع السكر مع روينه. السكر حسب الرغبه، كاين اللي يبغيها حلوه هي مليحه بزاف، سيختو للرضاعه تاني فيها بزاف كالسيوم. خلطت هذاك السكر مع الروينه، غادي نبدا نضيف في حليب تاني على حساب ما نجمع. هذه هي الروينه تاعي البنات، نخليكم معاها ان شاء الله تعجبكم. وانا غادي دروك نروح نوجد صوالحي وكاع راكم عارفين، وغادي نديكم معايا في تحويصه شابه. هنايا البنات بغيت نشارككم البنغالو اللي رانا كارينه. شوفوا هنايا هذه هي الدخله، كاين هذه الشومبره الاولى، هذه هي هاد الشومبره الزوجه هكا. فيها ثاني هاد الكوزينه عجبتني، نبغي الكوزينه. وفيها هنايا صال دو بان، هذه تاني صاله بصح ماش فيها الضوء. دروك هنا اللي خارجه نشري الحشا، غادي نذهب للسوبرات هو الاول، اروحوا تدخلوا معايا شوفوا واش غادي نشري. بون هذا سوبرات نورمالمون ميني بري في العيون، توجور نشري عليهم، يعجبني الصوالح اللي عندهم ويعجبني الحانوت تاعهم تاني بخوبر بزاف. كامونبير ساعه نموت عليه، ما نبغيش حليته قبل باسكو ما نبغيش اللي فيه ريحه، نبغيه جديد. شخصني هنايا تاني راه كوكا، انا ما نبغيهاش بزاف كوكا. هادو المشتريات اللي شريتهم دروك وكنتو معايا ديجا في السوبرات. شريت الماء، الياغورت ياغو نبغيه يعجبني، الكامونبير، شوكولا شريته هذا الشيبس وكان ما ناكلهش في الليل ما نرقدش. شريت واحده فريدون، ليموناد كوكا، خبز. شرا راجلي الدجاج، انا ما نبغيهش كاع، انا حشايه هو قاطه تاع الكامونبير والشيبس هذا مكان. وهنايا شاكين طبسي تاع لي فريت، شراها تاني من برا، انا ما نبغيش هاد سيختو في الحشا. صباح الخير الحباب، صبحتوا غايه. ديتكم معايا هنايا للكافيتيريا، بغيت نتقهوى بصحتكم نتوما تاني. بون هنايا البنات بعد ما تقهويت برا ورجعت للدار، خملت شويه صوالحي وكاع راكم عارفين. هنايا بغيت نشارككم واحد المكياج خفيف اللي غادي نديره
تاع كل يوم اللي غادي ندير دروك تاع الجمعه، ماشي بزاف، ماشي شارجي، ماشي فونسي. ما غاديش تشوفوا معايا المكياج بصح غادي غير نوريلكم شنو غادي نستعمل. بون اول حاجه غادي نستعمل هاد الفون دو تان، هادي كريم توجور تاع الزروديه وتشينا، فيها الفيتامين سي. وغادي نستعمل هاد الكريون مارون تاع خاسر تاع حواجب. وغادي نستعمل الكريون نوار. وهاد الايلاينر ما غاديش نديره، غادي نستغنى عليه. غادي ندير كريون نوار والمارون والروج عليه. عندي هاد لي كولور، هذا البوردو كاع. انا غادي نستعمل هاد الغوز، هذا غادي نديره مع هذا، غادي نميلونجي، غادي نخلط. ونستعمل الماسكارا هذا بيان سور، دوك نوريلكم كيفاش. هنايا البنات نجيب هاد الغوز، هاد لا كولور هكا الاولى درتها هنايا كما راكم تشوفوا. نجيب هذا تاني شويه. انا غبنت في التصوير ما كاش شكون اللي يشد لي التليفون. نجيب هذا زوج، غادي نطليه فوق الاول. ها هو هكا غادي يخرج لي في هاد لا كولور. الزوج اللي درته هذا اللي درته مات غادي ينشف بصح ما غاديش كيما نقولوا شواربك ما يقعدوش يابسين. دروك البنات انايا قعدت في الدار، ما خرجتش، ما بغيتش نخرج مور فسيبون. خرجت تقهويت وعاودت وليت. كي جات الحشيه معكم عارفين الجمعه ما كان والو كاع. خرج راجلي راح يجيب الفطور. رانا باغي نديرو الشوايه، جات في خاطري قلت له نديرو الشوايه، قال لي ما كانش مشكل. شفا هنايا الخبز من فوق كما كتشوفوا، المرقاز، لي رونديل تاع الفيون داشي. شرا هاد لي طرونش تاني تاع اللحم. سكاين هنا تاني ديسير، جابت شينا والبنان، فيها طوماطيس والحار والبصل. شرا حبه حبه ماشي بزاف. وشرا الماء، الياغورت، شيكولا، هادي فروماج، كامونبير، ملح، ليموناد والخبز. هذا مكان، هذا هو دروك رانا باغي نوجدو الفطور. هنايا كيما راكم تشوفوا حضرنا هذا وجدنا الباربيكيو، شعلنا عليه باش نديرو فيه، نشوي فيه اللحم، نديرو الشوايه. وجدنا صوالحنا انا والزوج تاعي. هذا وين عاد رانا باغيين نفطروا. لهنايا خواتاتي يكمل الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، يكمل فلوق اللي فوتوه معايا في هاد 2 جوغ. تحويستنا تاعي حوسنا وشبعنا. ان شاء الله نعاودوها خطره واحده اخرى. ودروك راني مشاوره باغي نوقف طريق معسكر. كما راكم عارفين انا معسكريه، نسكن في معسكر. ما تنساونيش خواتاتي برك اذا عجبكم لا فيديو ديروا جيم واشتركوا في القناه اذا كنتوا اول مره تشوفوها، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وما تنساوش تبارطاجوا مع احبابكم، مع اخواتكم، مع اللي تبغوا. المهم خواتاتي خليكم في امان الله، ونتلاقوا ان شاء الله في فيديو اخر وفي خرجه واحده اخرى.